السلام عليكم ومرحبا بكم شيوة جديدة من شيوات تعلم لينا. اليوم غاديش نقدم لكم شيوة وانما غنقدم لكم وصفة لعلاج نزلات البرد والسعال. ندوزو المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير كنحتاجو بيضة، 6 الفصوص ديال الثوم، انا استعملت هاد الثومه حتى هي متواجده عندي، معلقه صغيره تكون عامره ديال سكينجبير، معلقه كبيره عامره ديال الكمون وزيت الزيتون وربطه كبيره ديال المعدنوس مقطعه. دابا ندوزو للطريقه. بالنسبه للطريقه غادي ناخدو المعدنوس، غنحكو فوق الثومه، هاد الوصفه فعاله لعلاج يعني نزلات البرد والكحه. كانت كتعالجنا بها امي الله يرحمها ملي كنا صغار. ودابا غادي ناخدو المعدنوس والثومه غنديرهم فوق النار، غنزيدو لهم شويه ديال الماء باش يطيبوا مزيان وغنخليهم يطيبوا على خاطرهم. من بعد ما تشحروا غنزيدو الكمون وسكينجبير وزيت الزيتون. ملي الخليط غادي يتقلى غادي نزيدو البيضه، يعني نحاولوا نطيبوها غير في الصاد ما تطيبش بزاف. وإلا اضطرينا باش نستعملوا هاد الوصفه يعني خصنا ناكلوها 3 ايام متابعه في الفراش ملي نبغيو نعسو، وربي يجيب الشفاء. وهذا هو الشكل ديال الوصفه. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر اعجاب وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وشي دعيوه للمولى الله يرحمها بالرحمه وجميع موتى المسلمين. وشكرا جزيلا على المتابعه.